عندي كاميرا شقية. لعبوا بأعصابك تهدى، طب خلي أعصابك قوية، عصبيتك زادت عن حدها، طب روح اسمع لي هالخبرية. علي الصوت يلا عود، انت موضوع الغنية، صار الحلقة عليها سرود، شقاوة بدها معلمية. هدا منيح وما تتحدى، القصة صار بدها رجولية، برنامج ستايله جديد وصار اسمه كاميرا الشقية. ما نمت كل الليل. اي والله. ايوه. يلا. هلا. مرحبا. تمام. كيفك؟ ايه تفضل تفضل تفضل، خليك ثانية بس. اجوا اكلاتك. ما فيي ما فيي. لا مش مثل ما بدك. ما فيي ما فيي. شلي هالادوية كلها. ليه؟ خلصنا ادوية، بدك تاكل. بدنا نصير احسن. ما لي نفس. بدنا نصير احسن، ما بدنا نرجع لورا. شلي الادوية. ما لي نفس، ما لي نفس. يلا بلا مش مثل ما بدك. داخل. ما لي نفس، ما لي نفس. مش مثل ما بدك. $12. ايه؟ $12. ساخن ساخن هلا. ما لي نفس. مش مثل ما بدك، بدك تاكل. شو هي هي؟ هيدي زعتر بتقويك. ما لي نفس. مش قرب، ما بسمعك. تفضل فوت فوت. بلا ما اقرب لحد. سلامتك. يمكن من اسنانه. ما لي نفس. بركي عم بحركوا اسنانك. ما بعرف. جدري. يا اخي شو حركوا اسنانه؟ قبلية ما في، قبلية ما في. انا كنت بس خليني اخذ فاتورتي انا وامشي. انا كنت عم فكر بركي ابو كعاب. لا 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 لا. حاسس هرمان شيء هيك. شو ابو كعاب؟ يمكن من اسنانه. يا اخي شو ما كان يكون. روق شوي ولو، روق شوي ولو، ساخن الزلمة. بدك تاكل مش مثل ما بدك. ما قادر ما قادر. بدك تاكل. هي شو هاي؟ شقفة صغيرة. هيدي زعتر، معلش بتفتح لك ذهنك، جرب كل. فاتورة خليني امشي. شو؟ ساخن. $12 خي، خليني امشي، سلامة قلبك. شو حاسس؟ ابلع. ما عم بيقدر خي هون يبلع. احكيني please لإلي. ما عم بيقدر يبلع. يمكن عامل جدري. انت بيلعب المصاري انصاخي؟ خي سلامة قلبك يا خي، بس يا خي انا عندي شغل. هو ما عم بيقدر يبلع. يا خي بلا ما نقرب لحتى خلينا. جرب لي هي تعال. كيف عمول معروف. هاي شو هاي؟ هاي كمان زعتر بس من غير وحده. بدك تقوي حالك، ما راح رد عليك. ما قادر والله ما قادر. شو قولك؟ خي شو فكرني حكيم انا؟ تقدر تبلع؟ ما قادر والله. جرب. يا جماعة احكي لك كلمة، ريس please عمول معروف. شايفه ساخن؟ خي اعطيني مصرياتي خليني امشي. بس ابو كعاب بيعمل هيك ما بيعمل هيك. يمكن اسنانه يا اسنانه. اخي شو فكرني حكيم ابو تنكه انا؟ يمكن اسنانه. معقول من اسنانه؟ يا معقول؟ خيي طلع فيي، خي اعطيني مصرياتي خليني امشي. ايه بس خي مش عمي يا خي. الاسنان بتعمل حرارة؟ ما بتعمل حرارة الاسنان. شو العلاقة يعني؟ شيشة. حرارة ما بتعمل على الاسنان. ما نمت كل الليل. يا ريس. لحظة يا خيي، شو بك؟ شو سلامة قلبك يا خيي، شو خي اعطيني مصرياتي خليني امشي. انا واحد مريض لك بالمصاري. يا خي سلامة قلبك خيي، بس انا شو علاقتي انا؟ صاخي يا خيي بدي مصرياتي خيي، انا عندي شغل. المال ولا الصحة سؤال؟ يا خيي يا خيي سلامة قلبك يا حبيب قلبي. بس انا بقول بدك مصاري؟ مصاري؟ واحد صاخي بدك مصاري؟ يا خيي شو لإلي انا هن هودي يا خيي، انا موظف. عيب. ما عم بيقدر يبلع، ما تخليه يعيط، ما بيسوى. ما تعيط. مصاري. يا اخي شو هالعلقه هيدي يا اخي؟ عمرو سؤال، المال ولا الصحة؟ يا اخي ليش عم تعيط هيك يا اخي؟ سلامة قلبك. المال ولا الصحة؟ يا اخي الصحة. بس خلص، عم تطلب مال. ما ترد، ما بيسوى يعيط. عم طلع فيه لهون. سلامة قلبك خيي، احسن ما يصير في شيك ثاني كمان. خيي اعطيني مصرياتي خليني امشي. ما تخليني اقرب لحد، عمرو ما بيقدر يبلع بالله. يا اخي احكيني شوي. ما بيقدر يبلع بالله. ما عم بيقدر. خليني امشي. في حد السيلي السيلي. يا اخي جيبوا له حكيم. معقول اسنانه عم بحركوا؟ اسنانه. شو اسنانه يا اخي؟ اسم الله عليها رشدتني. يا اخي اعطيني مصرياتي خليني امشي. كل الليل عم بيعاني يعني. لك يا اخي اعطيني مصرياتي عمول معروف. شوي. بدك تاكل مش مثل ما بدك، اجبره. بدك تاكل مش مثل ما بدك، انت مش اكل من امبارح، شل الادوية بقى. ما قادر ما قادر. اسنانه يا شيشة. غير تلو زعتر. اسم الله عليه. ما تكون ابو كعاب. ما بعرف. كمان انت شو ابو كعاب يا اخي؟ طلع فيي. جرب. يا اخي اتركني من ايش؟ اسم الله عليك. هلا واحد مريض انت بدك بالمصاري؟ المال ولا الصحة؟ اطلع من راسي يا حبيب قلبي. المال ولا الصحة؟ ما بيهمني انا لا المال ولا الصحة خي، انا بهمني شغلي. بس خي اعطيني مصرياتي. سؤال، اذا حركوا اسنانه بتعمل حرارة؟ يا عالمي يا حبيبي ماني حكيم، شو شايفني حكيم انا؟ تاكل مش مثل ما قادر يا فارس. رح اتركك انا شوي معهم. قومي اعملي له الليموناده. يا ريس. خيي بدي مصرياتي. 4 ايام يا خيي اسم الله عليك، ما بك شيء يا خيي، شو عملت؟ عيب. يا خيي هرشت الدنيا. عيب، واحد مريض بتطلب منه مصاري. يا خيي عيب عليك انت، عيب يا خيي. واحد مساخي بتطلب منه مصاري، مش عيب؟ عيب. يا خيي ما تطلب منه ايش يا خيي؟ يمكن عم بحركوا اسنانه. انا مريض. سلامة قلبك. انا مريض، بس انا اللي عم بقوله الواحد حرارته 40، بالك بالمصاري يا زلمة. يا خيي انا موظف ما خصني. انا اللي عم بقوله ما بدك مصاري؟ يا خيي بس انا واحد مريض، كيف الك عين بس واحد حرارته 40 تاخذ منه مصاري؟ انا صارت حرارتي 40 يا خيي، اعطيني مصريات يا خيي فلس. في ذوق يا خيي عمرو اعطيني مصريات. ولا الصحة؟ الصحة معلم. شفت كيف؟ صح والله. ما قادر ابلع. عم يقدر يبلع كل الليل. ما قادر ابلع، ما يعمل لك، ما قادر ابلع. بدك تكفيهم كلهم. ايه؟ بدك تكفيهم كلهم. ما عم بقدر، ما عم بقدر كفيهم، ما هيدي هي اللعبة، انه ما عم بقدر. بدك تكفيهم. مش مثل ما بدك. مصاري شو بدك؟ قد ايه بتريد؟ قد قد هول بنات. انا نفسيا ماني مرتاح، بعدين بدي ابلع ما بقدر ابلع. بدك مصاري؟ خليني معي انا. مريض؟ يا خيي مريض؟ مريض؟ بركي اسنانك. مريض، انا عم لك مصاري بس مريض، انا عم لك انا مريض. يا عم باعصابي. مش عم بلعب لك بقى. ابوك عيب في حرارة؟ انا عم بقول لك انا مريض، ما عم بقدر ابلع. ما عم بيقدر يبلع. ما عم بقدر ما بيقدر يبلع ولا. شو بدك معفن؟ يا خيي اعطيني مصريات. عم بقول لك ما عم بقدر ابلع. ما عم بقدر ابلع. لك ما لا لا يا خيي. لا لا لحظة شوي. يا زلمة في الصحة ولا المال؟ الصحة ولا المال؟ لحظة. لا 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 لا. عصبيتك زادت عن حدها. كنت معنا ببرنامج كاميرا الشقية، ما بدك تفوز عليه. كاميرا الشقية حي هونيك، يلا باي. بس ما بيقدر يبلع، عن جد ما بيقدر. لا ولا الصحة. يلا نلعب لعبه بأعصابك تهدى، طب خلي أعصابك قوية، عصبيتك زادت عن حدها، طب روح اسمع لي هالخبرية. علي الصوت يلا عود، انت موضوع الغنية، دار الحلقة عليها سرود، شقاوة بدها معلمية. هدا منيح وما تتحدى، القصة صار بدها رجولية، بهيك برنامج ستايله جديد وصار اسمه كاميرا الشقية.